أيها الحضور الكريم، ترون أمامكم مجموعة الزوارق التابعة للقوات البحرية يقومون بالدخول باتجاه المنصة. وكما ترون أيها الحضور الكريم، مجموعة الطيران يقومون بالدخول باتجاه المنصة. قول احنا مع الرجال. أيها الحفل الكريم، تشاهدون الآن من يسار المنصة تسلل مجموعة معادية إرهابية تحدث إلى احتلال أحد المباني لإدارة مخططاتها الإرهابية منه. ما شاء الله يعني يسوون حظ هاي. شوف يستغلون يداهمون زي العقارب حقهم القارب. ايوه مع سلاح والله كانك ببجي وربك ببجي انتبه عندك واحد كان بيخش البيت لوتوه. والله ببجي 150 درجة. عربي يجيب دفع الصوت الخاص الدفع. ايوه ما شاء الله المقصد حق المدرسة حقنا. لا يرجعون